واحد القضية دايرة boom في مصر، البطلة ديالها واحد المحاميه وحقوقيه سميتها سالي الجباص. هاد السيدة هادي قضت الحياة ديالها كلها في الدفاع عن المراه، ولا كانت غير مخبيه بالدفاع عن المراه. من حق المراة ان تلبس، من حق المراة ان تفعل، من حق المراة ان تتعرى، حقوق المراه، وهذيك الكاسيطه اللي عارفين كلكم. في الاخر شنو لقاو هاد السيدة دايره؟ لقاوها مصفياها لامها بواحد الطريقة وحشيه. نعم، امها امراة سبعينيه صفتها لها بدم بارد، يعني غير باش تردوا البال ما يبقاوش يضحكوا عليكم هذوك النسويات ودوك الحقوقيات بديك الهضرة ديال ندافع عن المراة وكذا. ها هي اول مرة جات قدامها صفتها لها، زائد انها امها، يعني امراة زائد القرابه. يعني ردوا البال من هذوك النسويات، راه الغرض ديالهم هو تشتيت المجتمعات ويخرجوا على المرأة ويخرجوا على المجتمع المسلم المحافظ. هذا الغرض ديالهم فقط، وليس غرضهم حماية المرأة.